بعض الاحيان، سمحوا لي مشاهدي، رانا على المباشر، في بعض الاحيان نقرص في روحي، يعني نقول ممكن ما كانش منها انه موريتانيا فازت علينا ب1-0 صراحه. شوف رضوان، اولا خبيش عليك، انا راني تحت صدمة parce que je suis sur le choc، parce que اليوم صرا c'est كارثة في كره القدم الجزائريه. c'est vrai، يقول لك كارثه، تقول لي بالك راك ضخمتها بزاف ولا، mais c'est vrai، نعرفوا بلي البالون فيه des surprises، فيه ما على باليش انايا، فيه امورات بزاف يصراو في كره القدم، و surtout في هذه الدورة هذه شفنا des surprises بزاف، شفنا des nations، des petites nations، نقول لك داروا مفاجآت. داروا مفاجآت. رضوان، اليوم نذكر فقط المشاهدين الكرام اللي يشاهدوا فينا على المباشر أن اللاعب الوحيد الذي خرج لتحية الجمهور.